كيلو وزنتو بعد ما نقيت la fraise تاعي، غسلتها ونحيت لها الاوراق الخضراء ديالها ووزنتها ومن بعد قطعتها هنايا. هايديك عندي كيلو، مع كيلو تاع la fraise نديرو زوج كيسان. هاد الكاس اللي مالفا نخدم به دائما تاع 220 مليلتر، هذا يرفد حوالي 200 غرام. Donc عندي هنايا زوج كيسان يعني 400 غرام. هكذا دوك نميكسيها، بسم الله. هاو المركز تاعنا خلاص واجد، هاو كيفاش يجي هكذا. دوك نحطو انا في une boîte ونحطو في ال congélateur.